دخلت العراق، دخلت بين الكراسي وموقعت رجالك كان غيرك، وما هاي تاريخي، هاي تاريخي. شفتني البيت ما اتذكر، ما تدور على يا يما، ولك تساعدني، ولك يما، ولك يما. شارع حسين الشهيد. التاكسي واليجي ما في الا وجه البرهامه. شارع حسين الشهيد، شي عبد الناصر. مدة الشهداء والجرحى وفيها خلصت صفت. ليش خلصت الجدع على الكراسي؟ خلصت بعد. يعني استقرينا على الكراسي. استقرينا. ابني وابنك واخوي واخوك، هم دي دولة الدواعش دخلت لنا مثل ما دخلت. شردة حضروا حوالي. تاليش صار هذا؟ هاي جزاتي، هاي جزاتي. فشوا بيتي علي، اقول له خاله عندي شهيد وابكي، اقول له خاله اروح لك فدوه، امه شو بيدي يبعد امك، يما وانا امك، ام الشهيد، واثنين عندي جرحى، 91% واحدة. الا حجي اسكتي سكتي.